السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بي اش بي او ماي اس كيو ال. في الجزء السابق كنا حبسنا في واحد الايرور اللي ما كانش كنريكيبيريو الكاتيجوري، فهي الكاتيجوري كتريكيبيرا هنايا فقط، غادي تزيد هاد السطر هذا زيدو هنا، فهو نفس السطر اللي كنا زايدين داك لو تيست. الا كانت امبتي لو شون فيد فكنريكيبيري الارتيكل ديال اي تي، الكاتيجوري ديال الارتيكل، يعني لوتيليزاتور ما بدلش سميتو الكاتيجوري ديال الارتيكل. كانت عندي الكاتيجوري فغادي نريكوبيريها من لو شون، فهذا اللي كاين. ولكن الخطا علاش انه ما كانش كتغير في لاباز دو دوني، فانا فقط نسيت انني نزيد هنايا، فهنايا نسيت باش نزيد كاتيجوري اي تي فما زدتهاش. كاتيجوري اي تي كتساوي كاتيجوري، فهادشي علاش مكانش كيدوز في لاباز دو دوني، هذا هو الغلط اللي درت. وبالنسبة لهنا فين عندي السيليكت، فغادي نعاود نرجع داك الشي اللي كنت زايد من قبل، فماشي تما فين كاين الايرور. فباش يتسيليكسيونا الاوبسيون اللي فيها يعني اللي فيها الكاتيجوري ديال الارتيكل، فكنقول الا كانت الكاتيجوري اي تي كتساوي لنا الارتيكل كاتيجوري اي تي، فغادي نافيشي سيليكتد، وإلا ما كان والو ما غادي نافيشي والو. فدابا إلا جينا درنا اكتواليزي، فمعرفتش واش هاد السباس هذا كيتزاد هنايا، مشيناش. إلا جينا درنا دابا اكتواليزي، فنورمالمون خص تكون سيليكسيوني إلا كانت الكاتيجوري اي تي كتساوي لنا الارتيكل كاتيجوري اي تي غادي سيليكتد. علاش مافيشياش؟ فانا درتها داخل الفاليو، هادشي علاش بين درتها داخل الفاليو، داكشي علاش متافيشاتش. غادي نخرج لهنا، غنزيدها هنايا. فدابا إلا عاودنا درنا عاوتاني اكتيفيزي مرة أخرى، فغيعطينا الكاتيجوري سيليكسيوني. دابا نبدلها انا للدار انفورماتيك الى هاد لاسباس هذا من هنا، وغنسيليكسيوني شي ايماج وحدة أخرى. إلا درت دابا فاليدي فهو تموديفيا. إلا عاودت درت اكتواليزي دابا، فالكاتيجوري هي انفورماتيك، الشي الاخر ها هو موديفي. فدابا بقى لنا غادي نموديفيو الصورة، فغادي نعزلو ليماج ديال لو بوست ديالنا ولا ديال الارتيكل. بالنسبة ليماج فراه ديجا زدنا لو شون اللي هو ايماج، فكنتيستي عليه. ديجا تيستينا واش خاوي ولا ما خاويش، فكنضن هنايا هي هادي. فدابا الا كانت عندي ليماج فغادي نريكوبيري، خصني نريكوبيريها، فغادي نجي لهنا ندير ايماج. فاليماج شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي حتى هي بنفس الطريقة اللي درنا في لاخر، غادي نعطيها حتى هي MySQL escape string، وغادي نقول لكم نعطيها الكونيكسيون. كنقول empty الا كان عندي مثلا ما دخل لي حتى شي ايماج، فباش نريكوبيري ليماج اللي كاينه في لو شون فكنخدم فايلز وكنعطيه
ايماج، حيت الفايلز عبارة على اراي كنعطيها الاندكس ايماج و الاندكس نيم. يعني كان إلا ما كانت عندي يعني هاد لو شون هذا، إلا كان عندي فيد ما فيه والو، فدابا دابا كاين اوكان فيشي سيليكسيوني. إلا كليكينا هنا فهي ولات ادريس اي بي. فإلا كان نيم إلا كان خاوي، يعني إلا كان خاوي فأنا ما عندي حتى شي ايماج. فإلا كان خاوي شنو باش غادي نخدم بالارتيكل ايماج. يعني لوتيليزاتور ما بغاش يبدل ليماج ديال لارتيكل. بينما الا كان عندي يعني كاين شي فيشي، يعني اختارنا لوتيليزاتور واحد الفيشي غادي نريكوبيريوه بالسمية ديالو نيم. فدابا ليماج انا ريكوبيريتها من لو شون. فدابا شنو بقى لي خصني نصيفط ليماج. باش نصيفط ليماج خصني بعدا نحدد واحد الدوسيي اللي غادي يكونوا فيه لي زيماج ديالي. فما عرفتش واش الدوسيي عندي هنا، خصني نزيد واحد الدوسيي. فهو ديجا راني زيدو اللي هو دوسي ايماج. فكنقول بان الابلود فين غادي يمشيو ولا سميوها الدايركتوري، يعني الدوسي فين غادي يمشيو لي زيماج ديالي. كنقول الدايركتوري، كنقولو بانه الدوسي اللي هو ايماج سلاش. فداخل الدوسي ايماج فين غادي نونجستري ولا فين غادي نستوكي لي زيماج ديالي. فمن بعد مني غادي نحددو الدوسي فين غادي نستوكيو لي زيماج ديالنا، كنريكوبيري الفيشي. منين غنريكوبيريه من داك من لو شون اللي دخلنا لوتيليزاتور في الفيشي. كنعطيه الدايركتوري، كنقولو بيز نيم، كيريكوبيري لنا السمية ديال لو فيشي ديال هاد لو فيشي هذا اللي سيليكسيونينا. فإلا ما كنتيش كتعرف هادشي فشوف الدورة ديال المبتدئين. في الدورة ديال المبتدئين بي اش بي راني هضرت على هادشي، كيفاش انك دير الابلود للايماج. كنا كنريكوبيريو السمية ديال لو فيشي. من بعد ما كنريكوبيري السمية ديال الفيشي فغادي نتيستي. غنقول اف. فإلا انا فهنايا في لو تيست اللي كندير هنايا، هاد لو تيست هذا الا ليماج دازت في ماي اس كيو ال، يعني الا الروكيت دازت، يعني الروكيت اللي درنا ديال موديفيكاسيون، فإلا هي دازت فعاد غادي نخدم بواحد واحد الميثود ولا واحد الفونكسيون ديال بي اش بي اللي سميتها موف ابلود. إذا موف ابلود فايل هي هادي. فكنعطيها الفيشي اللي هو هذا فايلز. هاد المرة كنريكوبيريش النيم، وانما كنريكوبيري تومب نيم اللي هو النو تومبورير اللي كيكون معطيلو. ومن بعد كنعطي الفايل. فالفايل هو هذا اللي حطيتنا حنا هنايا. وصافي هادشي اللي كاين. فالإيماج غادي تمشي للدوسي كيف قلنا هنايا ايماج. هذا قلنا هنا في الدوسي ايماج. من بعد ما تيكزيكوتا لا روكيت، يعني فاش ندير لا موديفيكاسيون فغادي نكزيكوتي لا روكيت. وهنا بلاصت من الاخر بلاصت من هنا نديرو هاد جي بي جي بوين جي بي جي. فغادي نعطيوها ايماج. هنا غادي نعطيها ايماج اللي هي الفاريابل اللي ديكلارينا الفوق، اللي ديكلارينا هنايا، اللي كنريكوبيري بها السمية ديال لو فيشي من لو شون. فدابا غادي ندوزو للتيست. نتمنى ان الامور تدوز بسلام، لا يعني نحماقو مع شي ايرور. فصافي هادشي اللي كاين. فغادي نعاود ناكتواليزي هنايا.
فانا ما غادي ما غادي نموديفي حتى شي حاجه، فقط غادي نموديفي ليماج. فغنجي غنختار شي ايماج من هذا مثلا، نختارو عادي، لان هاديك كنظن فيها اكثر من 2 ميغا، حيت خص ليماج ما تفوتش 2 ميغا. هادي كنظن فيها لا مفيهاش 2 ميغا. نجي ندير فاليدي دابا. فالموديفيكاسيون دازت، غير هو هاد الاندكس ايماج هذا في اللاين 29 و اللاين 33 كاين شي مشكل هنايا. فايل ايماج وهنايا 30. شوفو بعدا واش دازت ولا ما دازتش. فالدوسي فيد يعني ما داز والو، كاين شي ايرور ماشي هي هاديك. فربما السمية ديال لو شون، السمية ديالو ايماج، ومعرفتش فين كاين المشكل بالضبط. نيم ايماج. فهنايا ايماج، فايل ايماج ولا نيم. واني معرفتش بعدا واش داك الارتيكل عندو هنايا، فعندو ايماج. معرفتش فين كاين المشكل بالضبط، مشكل اخر. قالك في اللاين 29 هنايا فايل دايركتوري فايلز ايماج نيم. هنايا حقا نسيت، لا عفو علينا. فرا كنت باغي نقولها لك قبيله ونسيت، بان خص ضروري ما تزيد هنايا الانكتيب. نسيت بانني ما لاخرتش، بان ما قلتلكش بان راك ضروري ما تزيد في الفورم الانكتيب، باش كتحدد بان راك غادي تخدم بلي زيماج و ملتي بارت سلاش فورم داتا. فهنا كتحدد بانك راك غادي تخدم يعني الفورم غادي تصيفط دي فيشي اللي فيهم يعني الفيشي واش تصاور او لا دي زيماج او لاش. المهم دي فيشي كتحدد بانك راك غادي تخدم دي فيشي. في داكشي علاش عطانا بانه الاندكس مكاينش، حيت ما عرفش بان كاين شي ايماج ولا شي حاجه. فدابا غادي نعاودو نسيليكسيونيو شي ايماج وحده اخرى، نديرو فاليدي. ف اندكس 16. فيا اخي ها ليماج هي دازت، كتشوفها هو دار لها الابلود هي هنايا، غير هو ربما في من بعد كنشوفو هنا في كيسميتو في باركورير، فخصها جي بي جي بوين جي بي جي ما تبقاش. فهي السميه ديال ليماج ادريس اي بي بوين ايماج، يعني كاين اشكال غير فشي حاجه اللي هي بسيطه في الانديفايند اندكس في اللاين 16. فغادي نعالجوه. فمادام ان لوبيراسيون دازت بالسلام، يعني راه شنو هنايا كومبوست ايماج. هادي صافي. هذا كحيلة. حتى بالنسبة للتيست غنحيدو، حيت هنايا ما كان، فحيت هنايا الا مازالش لوتيليزاتور ليماج فاوتوماتيكمون كتبقى ليماج اللي كانت من قبل. فانت دابا مثلا الا جيت انا لهنايا بلا ما نديرو داك التيست ديال ليماج، فمثلا انا موديفيت هادشي، الا رجعنا لهنايا غادي نلقاو بان ليماج بقات هي ما تموديفيا والو. فنعينو على ما يعطينا صافي. كتطلع العجب هذا. فهي ليماج ما تبدلتش، ولكن الا جيت عاوتاني عزلت شي ايماج وحده اخرى، فغادي نجي نعزل هاد الاندرويد اي او اس، درت فاليدي. فارتيكل موديفي افيك سوكسي. الا جيت دابا لهنايا فعندي اندرويد اي او اس، الا جيت للدوسي ديالي فعندي جوج ليماج القديمه وليماج الجديده. فغادي نشوفو كيفاش نبقاو نسيبريميو هاد القديمه باش بلا ما تبقى عندنا هنايا. فغادي نتوقف هنا وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نكملو الشي الاخر. تشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.